السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لطريقة عمل لكلوك للبيبي، طريقة سهلة جدا وبسيطة، وهيكون من قطعة واحدة بس بنشغلها، ومن أبسط الغرز اللي احنا عارفينها في الكروشيه وهي غرزة الحشو. وهنستخدم مع بعض النهاردة خيط اليزيه كوتون جولد أو أليس كوتون جولد مع إبرة رقم 3 ملم، وممكن كمان نستخدم معاه إبرة رقم 2 لو هتعملي مقاس صغير أكتر. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. وطبعا الفكرة بتاعتنا النهاردة مجرد قطعة مستطيلة سهلة جدا وبسيطة، ما فيهاش اي مشاكل ولا كمان اي صعوبة. في البداية بسيب مسافة من الخيط والف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة، هلف الخيط وهخرج، طرف الخيط هشد وهقفل عقدة البداية. نقدر نستخدم بردك الخيوط القطن بانواعها ايا كان، وبنستخدم معاها ابرة رقم 2 مليمتر، ولو الخيط رفيع شوية هنستخدم 1.5 مليمتر. ده بالنسبة طبعا للمقاسات اللي هي البيبي خالص اللي هي حديث الولادة. في البداية كده هنقول بسم الله. هنرتفع مجموعة من السلاسل. انا كده عندي حلقة، الف الخيط على الابرة واخرج منها كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. اصبح عندي كده 13 سلسلة، وده طبعا هيكون طول اللكلوك او السليبر بتاعي. هنسيب اول سلسلة منهم وهروح لرقم 2، هعمل غرزة حشو في الحلقة الخلفية الباكلو. طيب انا كده عشان نشغل غرزة حشو بيكون عندي على الابرة حلقة، هنسيب بقى السلسلة الاولى لانها ارتفاع، وهدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلاسل، الف الخيط واخرج. عندي على الابرة كده ايه حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين 1 2، وبكرر على كل سلسلة تقابلني في الحلقة الخلفية غرزة حشو واحدة بالشكل ده لغاية ما بوصل الى النهاية. بيكون معايا 12 غرزة حشو. نشوف مع بعض. انا كده معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. الغرزة الأخيرة 12. بالشكل ده زي ما احنا شايفين اشتغلنا 12 غرزة على 12 سلسلة، والسلسلة رقم 13 كانت الارتفاع بتاعي. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. عايزين نخفي طبعا خيوط البداية دي، او في النهاية خالص نعملها بإبرة التنظيف، لكن احنا ممكن نسحبها معانا يا بنات في ظهر حرف الفي عادي. هاجي هنا عند اول فراغ. احنا طبعا عندي هنا طبعا فراغات تحت حرف الفي اللي هو بيكون شكل رقم 7 ده. كل فراغ صغير بدخل واشتغل فيه غرزة حشو عادي تحت حرف الفي على طول. يبقى كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ودايما بتجيلي رقم الاخيرة طبعا مش هقول هي رقم 12 بالاخص، يعني الغرزة الاخيرة بكون جايب كيرف مايل ما بناخدش بالنا منها، والعدد طبعا بيتلخبط معاكم. لازم تدخلوا فيها وتشتغلوا فيها رقم 12، وناخد بالنا دايما ان هي جايب كيرف مايل، علشان كده انتم ما بتحسبوهاش من العدد دايما. 12 بالشكل دوت. احنا طبعا ارتفعنا سطرين، هرتفع سلسلة كمان والف شغل الناحية التانية، وهفضل اشتغل رايح جاي رايح جاي رايح جاي، برتفع سلسلة وبشتغل 12 غرزة، سلسلة و12 غرزة على الاتجاه التاني، لغاية طبعا ما بوصل لطول اللكلوك اللي انا محتاجاه. انا محتاجة 17 سنتي. مش عارفة هيكونوا حوالي قد ايه، هيكونوا حوالي حاجة و20 حاجة و30 لسه مش عارفة. هرتفع بقى لغاية ما بوصل 17 سنتي، وبعد كده رجعت لكم تاني، وبالشكل ده بقى معايا 17 سنتي. ال17 سنتي بتوعي طلعوا 34 سطر. لو هتستخدموا اليزيه ديفا او ليز ديفا هيكون حوالي 37 او 39 سطر، يعني هتكون بردك في نفس الحاجة و30 يعني. في المرحلة دي كده خلاص القطعة بتاعتي خلاص خلصت. هي دي القطعة اللي احنا هنعمل منها اللكلوك بتاعنا كله.
بسيب بقى مسافة من الخيط وابتدي اقص. هلف الخيط واسحبه من الحلقة اللي على الابرة. وبنجيب ابرة التنظيف او ابرة تكون فتحتها تسمح طبعا بدخول الخيط بتاعي، وهبتدي ايه اقفل اللكلوب بتاعي على بعضه. طبعا انا عايزه الوش يكون للداخل. الخيوط الزياده طبعا انا هسيبها دلوقتي، اللي هي دي هسيبها في النهايه خالص، بنعملها بابره التنظيف دي هي وبدخلها ايه. بصوا يعني اعتبر ان انا مثلا دخلت بالابره بتاعتي ولضمه نفس الخيط ده، هلضم ده في الابره وهدخل تحت حرف الفي كده كله واخيط الخيط بتاعي دوت، وفي النهايه ايه بقص. هاجي هنا دلوقتي انا عندي حرفين في زي ما احنا شايفين. اول واحده عندي هنا هدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب، واللي فوق في وشها على طول هدخل في اللي هي تعتبر الحلقة سوري الحلقة الأمامية عندي من هنا، والحلقة الخلفية من هناك. هنا الفرونت لوب وهنا الباك لوب، وابتدي أخيط. هرجع تاني اخد اللي هي الباك لوب الحلقة الخلفية من هنا مع الحلقة الأمامية اللي قدامي على طول، واخيط هنا برضك. تاني بكرر الحلقة اللي في وش على طول الأمامية الفرونت لوب اهي، بسم الله الرحمن الرحيم، مع الحلقة الخلفية اللي في الاتجاه التاني اللي بعيد عن وشي، يعني بصوا اللي هي اللي قدامي على طول واللي بعيد عني الناحية التانية، وابتدي اخيط تاني الحلقة الأمامية مع الخلفية اللي قصادي، وهكذا باخد الحلقتين اللي هم طبعا بعيد عن بعض زي ما احنا شايفين، اخيط مرة من الناحية دي ومرة من الناحية دي لغاية ما ايه هوصل للجزئية دي وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين، خيطت الجزء ده والجزء ده، وصلت لغاية المنطقة دي. طبعا سبت حوالي 3 سنتي في المكان ده لسه ما اتخيطش. طيب انا ليه ما خيطتهوش؟ لان لسه هخيطه بطريقة تانية. انا خيطت دول على بعض زي ما احنا شايفين كده وكده على طول مباشر زي ما انا ماشية بنفس الطريقة. هاجي بقى في المنطقة دي هبتدي اخيط بالشكل ده اهو، لغاية تاني ما اوصل لنفس المكان اللي انا كنت واقفة عنده، وابتدي اضم الجزئية دي على بعضها زي ما احنا شايفين، واثبت. وهعقدها بالشكل دوت، وبعد كده ايه طبعا هعقدها مرتين 3 بس ايه انتوا عشان ما اطولش عليكم بالشكل ده خلاص. طيب هاجي بقى في الجزئية اللي فوق هعمل نفس اللي انا عملته تحت في الجزء ده اهو. من هنا باجي بثبت بس الجزء ده، وهاجي بقى هنا واعمل نفس الطريقة واضم الجزء ده كله على بعضه. واضم كله واثبت في الجزء ده.
وبعمل العقدة بتاعتي، وببتدي ايه، المفروض طبعا انا بقى الخيط بتاعي دوت بدخله بخفيف في تحت الغرز، مش هطول عليكم. ودي بردك بعملها بإبرة التنظيف زي ما اتفقنا مع بعض. النهاية خالص بعدل اللكلوك بتاعي، وبيكون اللكلوك بتاعي زي ما احنا شايفين حاجة كده بيبي خالص بالشكل ده. طبعا الخيوط دي كلها انا هخفيها من الداخل زي ما احنا شايفين، لكلوك بيبي صغير جدا. واحنا طبعا نقدر نعمل نفس الطريقة على اي مقاس احنا حابين بالشكل ده. دي كانت الطريقة بتاعتي، ونخفي الخيوط خالص جوه، لكن انا ايه طبعا هنضفها لسه بعدين. زي ما احنا شايفين دي كانت طريقة اللكلوك بتاعي النهاردة، حاجة سهلة جدا وبسيطة بقطعة واحدة زي ما احنا شفنا. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. نحط هنا بقى كرة بونبون او اي اكسسوري عندنا هيكون حلو جدا وجميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.